مشركي شنو احوالك؟ والله الحمد لله لاباس، انا جينا نطلوا على جواراتنا واخواتنا هذوما l'élite وكل شيء. ان شاء الله ربي معاهم، غدوه عندهم طرح finale، ان شاء الله ربي معاهم، ان شاء الله العباد اللي يجيو يشجعوهم ويتفرجوا فيهم، خاطر فما برشا جوارات de qualité باهيين اللي نجموا يعاونوا ال club تاع بعد عام وعامين وثلاثة. تو المدة الاخرانية كنت تترينا مع الاولاد، ça va مع والله انت معاهم l'élite عندي من اول عام وكل شيء، يعني تبارك الله جو باهي، اولاد صغار باهيين الكل، يعني متربيين نظاف، يحبوا يخدموا على رواحهم، يحبوا يعملوا حاجة في carrière هم وكل شيء. ان شاء الله ربي معاهم، ان شاء الله يغزروا لهم يعني اولاد ال club وكل شيء، ان شاء الله كيما غزروا لي انا قبل وجوارات اخرين، ان شاء الله يغزروا لهم، هما زاد عندهم مستقبل كبير، ان شاء الله ربي معاهم. شنو هي ال situation نتاعك تو؟ والله ال situation تاعي تو انا ال contrat يوفى 2015 يعني في ال club، ان شاء الله فما حاجه، ان شاء الله اللي فيه الخير ربي يسهل فيه ان شاء الله. يعني مع ال club ولا البر؟ لا، من ال club ما عادش وفيه كل شيء، وفيه مكتوب مع ال club كاو، ان شاء الله جاي خير، ان شاء الله الحاجة الباهيه، واحد ما وفقوش ربي كما نقولوا لهنا وكل شيء. هذيك الكورة، يعني واحد ماهوش في يقف لهنا ولا حاجه، ال club جمعيته تربى، لا normal، ال club جمعيته، واحد تربى فيه ملي صغير، ملي عمري 7 سنين نلعب في ال club، يعني مانيش هذيك، واحد يقعد يحب ال club، اما فما مستقبل وفما حاجات اخرين اللي يخليوك يعني ما تقعدش في ال club، يعني لا اكثر لا اقل. يا خويا ربي يجيبك في السوق. ان شاء الله، بارك الله فيك، عايش خويا، عايش، ربي يفضلك.